صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمر الماء والزهر مع مزار لحم المطر وأنت يا سيدني وسيدي ومولني فكيف كنت يموني أزيرنا قيصري وقدته بوتلة للحم ورد الخجل وقال لا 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 وقد أتاه هولي أصابا مثال هذا رجل والولت ولي ولي ويلني فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ قالت له حينك شاهد وجئت بالقري وفتية سقونني قوة كالعسل سمنتها بآلة أستعمل الخروف لي وصل فستان شري إساه والسرور والرود دندني وقبل طبطبني صلب طبطبني وسقني ورقص طبطبني من شوى وشاهد على ورقص فاتني وهرات القمر يصيح ملالي في ملالي ولو جراني راكبا على حمار هزلي تمشي على ثلاثة كمشية العرج والناس تهتم جملي في السوق بالقرقلني والكل كيف حسبي ومن حوينني لكن مشيت غائبا لخشية العقاقير إلى لقاء ملك وأفضل مبتل دمدمني رجل في أناشيا مباطنا لأبيني على الجدي والألنعي متحيئا ببوصني أظنت قطع زفرتك يا تشعلت بوري تفور في مطلعها صوت صفير بلبلي. أخيرا لك ساعة وانت تغني. أوكي، الحين انت دخلت قصري، سرقت إيميرالد، ولما قفلتك تغني وتتوقع أخليك تروح، صح؟ أيوة صح. مم. ممكن أروح إذا لا،